السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. فيديو النهاردة جامد جدا ان شاء الله. هنعمل الفطير المشلتت بأحسن طريقة ممكن تشوفيها على اليوتيوب. طريقة سهلة جدا وطريقة فرد وتوريق مفيش بعد كده. اوعدك بعد الفيديو ده هتبقي استاذة في الفطير. بس قبل ما ابدأ الفيديو يا ريت تعملي لايك وتشتركي في القناة وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. تابعي معايا الفيديو للآخر عشان الفيديو فيه تفاصيل كتير قوي ولازم تشوفيها. ان شاء الله هيطلع معاكي ناجح وهتبقي مبسوطة جدا ان انت عرفتي تعملي الفطير بالطريقة دي. يلا بينا نسمي الله ونصلي على الرسول ونبدأ الفيديو. عشان نعمل بقى الفطير انا معايا هنا كيلو من الدقيق متعدد الاستخدامات. ممكن تجيبي دقيق سايب من عند العطار عادي او من السوبر ماركت، مفيش اي مشكلة. ومعايا هنا هحط 100 جرام من السكر، نص كوباية. ومعايا معلقة صغيرة من الملح. هبدأ اقلبهم كده مع بعض الاول، وبعد كده هبدأ اضيف المية. كيلو الدقيق بياخد كوبايتين ونص مية. ممكن ياخد معاكي 3 كوبايات، بس انت خليكي في المضمون واشتغلي بكوبايتين ونص في الاول. مش هياخد اقل من كده، فانت حطي كوبايتين ونص واشتغل على طول. انا حطيت كوبايتين كده في الاول وشغلت عليهم العجان. والخطوة دي ممكن تعمليها على ايدك عادي لو مش متوفر العجان. هلم العجينة بس الاول كده، وبعد كده هعلي السرعة. زي ما انتوا شايفين العجينة لسه فيها دقيق كتير. هنا هضيف نص الكوباية التانية اللي معايا. هبدأ بقى اشغل العجان واسيبه شغال لمدة 10 دقايق. انا عايزة العجينة تكون مش لينة، انا عايزاها تكون متماسكة شوية وناعمة معايا. نفس الموضوع لو انت بتعجنيها على ايدك لازم تطلعي العجينة بالطريقة دي. هرش في بولة كده، هرش رشة من الدقيق وهحط فيها العجينة. زي ما انتوا شايفين العجينة اهي ناعمة، هي متماسكة زي ما انتوا شايفين. هسيبها بقى تريح حوالي نص ساعة. انا سبت العجينة ريحت نص ساعة عشان تفرد معايا وما تلمش. تمام. هبدأ كده ارش على السطح اللي انا هشتغل عليه، هرش شوية من الدقيق، شوية دقيق حلوين مش شوية قليلين يعني. وهبدأ كده افردها الاول بايدي، وهرش رشة كده من الدقيق برضو من فوق. وهبدأ بقى اشتغل بالنشابة. انا عايزة افردها على شكل مستطيل. هبدأ كده اعملها بالطول وبعد كده هرجع اعملها بالعرض، وهفضل افرد فيها. انا عايزاها تبقى مستطيل معايا عشان اعرف المها. العجينة مرنة جدا عشان مريحة معايا وسهلة. كل ما بتريحيها اكتر كل ما بتبقى سهلة قوي في الفرد معاكي. انا فردتها خلاص كده زي ما انت شايفة. معايا بقى هنا زبدة، انا استخدمت زبدة فيرن. يا جماعة الزبدة الفيرن دي حلوة جدا في الفطير. بتخليها بدرجة حرارة المطبخ وبتحاولي كده تطريها بايدك لحد ما تبقى زي الكريمي كده. مش عايزاها سايحة، انا عايزاها طرية ولينة. هبدأ كده افرد طبقة حلوة جدا كده من الزبدة، مش قليلة، طبقة مش قليلة. زي ما انتوا شايفين كده انا فردت الزبدة كلها. انا كان معايا حوالي 300 جرام من الزبدة، وسبت منهم كده بس حوالي 3 معالق او معلقتين. هقول لكم هستخدمهم في ايه دلوقتي. اظبطي بقى العجينة بتاعتك ووزعي الزبدة كويس. اي حتة معلهاش زبدة لازم تكون تدهنيها بالزبدة. وزعيها كويس، ما تخليش اي مكان ما فيهوش زبدة. بعد كده بقى هبدأ اعملها رول. امسكها كده من الحرف بتاعها والفها رول بالراحة كده، هتلف معاكي بكل سهولة.
خلاص كده انا خلصت الرول بتاعي. ممكن تقطعي الرول ده يعني مقاسات صغيرة وتعمليه فطير صغير زي بتاع الافراد. انا جبت هنا معايا صينية وحطيت عليها كمية كده حلوة من الزيت، وهبدأ اوزعها بالفرشة. وبعد كده هقطع الفطير بتاعي. انا هعمل الكيلو ده انا هعمله على 4 فطاير. تقدري تصغري حجم الفطيرة وتعملهم فطاير صغيرة، بس انا عايزاه فطير كبير فهعملهم على 4. الحجم ده براحتك انت تحكمي فيه براحتك. زي ما انتوا شايفين طبقات التوريق والزبدة، كل دي هتبقى طبقات معايا في الفطير. قسمت كده الرول كله على نصين، وبعد كده كل نص قسمته على 2. الصينية معايا فيها كمية حلوة قوي من الزيت، بحاول اغلف كل واحدة فيهم بالزيت كويس قوي. بعد كده هبدأ بقى اجيب رشة كده من الزيت واغلفهم من فوق كلهم بالزيت، عشان ما ينشفش معايا وش الفطير. انا مش عايزة وش العجينة يبقى ناشف معايا. وبعد كده زي ما انتوا شايفين اهو، بعد كده هحط عليها كيس من البلاستيك عشان الوش بتاعها ما ينشفش. وبعد كده هستنى تلت ساعة تاني. بين كل مرحلة ومرحلة استنى عليها من ربع لتلت ساعة. هبدأ بقى افرد العجينة. هتعرفي منين ان العجينة بتاعتك ارتاحت؟ اول ما بتحطي صوابعك كده عليها، صوابعك ما بترجعش تاني، يعني بتعلم فيها زي ما انتوا شايفين كده، وسهلة قوي معايا ايه في الفرد. معنى كده ان هي العجينة ارتاحت خالص معايا. هبدأ بقى بالنشابة. خدي بالك بقى من المرحلة دي. افرد العجينة بالطول وبالعرض. العجينة ريحت قوي فهتكون سهلة معاكي في الفرد. انا كده خلاص مش هستعمل الدقيق. هفردها بقى على قد ما اقدر زي ما انتوا شايفين كده. بعد كده بقى هجيب الزبدة اللي هي فضلت معايا. هبدأ كده اخد منها حوالي معلقة كده، هدهنها برضو على الطبقة بتاعة الفطير كده من فوق، طبقة العجين. بعد كده هجيب كده من بره لجوه، هتنيها كده للنص. وبعد كده هجيب برضو الجنب التاني، هعملها كده هطبقها زي الظرف. وبعد كده هلم بقى الأطراف بتاعتها عشان أعملها كورة، واضغط عليها كده بس عشان أقفلها كويس قوي من تحت. كده خلاص الفطيرة بقت جاهزة معايا. هجيب بقى صينية وعليها برضو رشة كده من الزيت عشان أحط عليها الفطير. هعمل برضو التانية. شايفين العجينة مريحة؟ أول ما بقى أحط صوابع عليها بتعلم فيها ازاي، معنى كده ان هي مريحة قوي معايا. لو في الصيف كل مرحلة هتحطي فيها العجين هتحطيها في التلاجة عشان الزبدة ما تخرجش، خصوصا أول مرحلة هتحطيها في التلاجة عشان الزبدة تجمد جواها وما تسحش وتخرج منك بره. لو خرجت بره العجينة مش هتديكي نتيجة كويسة. لكن احنا في الشتاء فالجو عادي، مش محتاجة ان انا احطها في التلاجة. زي ما انتوا شايفين فردتها برضو وحطيت طبقة كده من الزبدة. وبعد كده هتني برضو الأطراف بتاعتها، الجنب ده والجنب التاني. ما شاء الله العجينة جميلة جدا وبتتفرد معايا بكل سهولة. بعد كده برضو هلفها. هعمل برضو تالت واحدة.
انا مش عايزة اقطع الفيديو، عايزة اعملهم الاربعة قدامكم عشان تبقى تأكيد للطريقة. هعملها برضو بنفس الطريقة. الفطير المشلتت سهل جدا، بس ليه تكات كده لو خدت بالك منها هتطلعيه بأحسن نتيجة. هفردها برضو بنفس الطريقة. وما تقلقيش لو العجينة اتقطعت منك او مش طالعة معاكي يعني مظبوطة مربعة او مدورة، عادي، كل ده مفيش منه قلق، عادي. اهم حاجة بس تفرديها كويس. وادي هنا برضو الدهنة برضو من الزبدة، حاجة بسيطة يعني مش كتير. كده تمام. ابدأ بقى اقفلها. زي ما انتوا شايفين كده، وبعدين بلفها برضو عشان تيجي معايا دايرة. اخر واحدة معايا. ما شاء الله العجينة مريحة قوي. خلاص كده. هقفل الفطيرة الرابعة دي معاكم. بعد بقى ما خلصتهم هغطيهم بكيس بلاستيك عشان الوش بتاعهم ما ينشفش، وبرضه هسيبهم يريحوا. زي ما اتفقنا كل مرحلة اقل حاجة بنسيبهم يريحوا ربع ساعة. بعد كده دهنت الصينية اللي انا هخبز فيها الفطير بالزيت، وهبدأ بقى افردها. بس في المرحلة دي هسيبها 10 دقايق، يعني انا هفرد الفطير كله وهسيبه قبل ما ادخله الفرن، هسيبه كده 10 دقايق. بالنسبة لتسوية الفطير بنسخن الفرن قبل ما نشتغل ب10 دقايق وعلى اعلى درجة حرارة. الفطير لازم يدخل على اعلى درجة حرارة، لو اتخبز على نار هادية هيطلع منك ناشف. انا هنا خلاص خلصتهم كلهم. بتحطيه على الارضية بتاعة الفرن او البوتاجاز بتاعك، وبتشغلي برضو من فوق بس على الهادي، ولما ياخد لون من تحت ويقب معاكي هتعلي النار من فوق. زي ما انتوا شايفين كده، بسم الله ما شاء الله. الفطير قب معايا. هبدأ بقى ألفه في الفرن عشان ياخد لون واحد من فوق. كلهم نفس النتيجة. ما شاء الله. الله الله على الجمال. أول ما يخرج بقى معايا من الفرن عشان يبقى بيلمع كده معايا، هديله رشة كده من فوق بالزبدة، زبدة سايحة، عشان يبقى وش الفطير بيلمع كده وجميل معايا. عايزين لايك حلو بقى للفطير. بأمانة هيطلع أحلى فطير مشلتت هتدوقيه في حياتك. شايفين كلهم طالعين بنفس النتيجة. يلا بقى جربيه بطريقته وقوليلي رأيك في الكومنتات. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس على الكل عشان يوصل لكم مني كل جديد. اشوفكم الفيديو الجاي بألف خير. مع السلامة.